يا الله، السلام عليكم شباب. تم وصول وجبة golden finch، تبزير عراقي، طيور مال محمية. أمانة الله كانن مبيضات اكو بيهن، والما مبيض خشمها منقارها العفو اسود. وين اكو طير عنده خشم؟ المهم منقارها اسود وجاهزة للانتاج، تريد تبيض. يعني هو تعرفون ال golden من يصير مناقير النثاية اسود يعني تريد تبيض. طيور صحة ونظافة خير من الله، طيور مالت محمية. وموجود finches مذبوح، finches مذبوح مال محمية هم، بس في حلة شباب. سعر التك 10,000 دينار، سعر التك 10,000 دينار. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. وهاي الطيور قدامكم، اللي يحب يشتريهن يتصل علي وإن شاء الله ما أقصر وياه.